حسنا، خذي. ما هذا؟ أسطوانة. حقا؟ شكرا لك. ما الموسيقى المسجلة عليها؟ ها؟ موسيقى كلاسيكية؟ لا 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 لا. يا له من يوم جميل. قريبا سأصبح أماً. مرحبا سياكا. مرحبا. سأخبر سياكا بالأمر. سياكا، كيف حالك؟ بخير آكو. سياكا، هناك خبر. آكو، ازداد وزنك مجددا. هناك سبب وجيه لذلك. أنا سأرزق بالطفل. حقا آكو؟ فهمت. ظننت أن وزنك ازداد من كثرة الطعام. أنت تمزحين. هذا لا يهم الآن. أخبريني، ماذا عنك أنت سياكا؟ أنا أنجب طفلا؟ لا أظن. الطفل مسؤولية كبيرة. لكن سياكا، سأتأخر عن موعدي. وداعا. مع السلامة سياكا. سيد يوشيدا. سيد يوشيدا، أريد أن أخبرك أنني سوف أصبح. نعم نعم، لقد سمعت بذلك. مبروك آكو، مبروك. كيف عرفت بهذا الخبر؟ بهذا البطن قد تنجبي طفلين يا صغيرتي. حقا؟ تبدين بصحة جيدة، لا تهملي صحتك أبدا. أمي تهتم بتغذيتي. إنها سيدة خبيرة، فلا تقلقي من شيء، ستساعدك بكل ما تحتاجينه. اعتني بنفسك. مع السلامة. طفلان. مرحبا قطتي، سأصبح أماً. أليس هذا رائعاً؟ أين صغارك؟ لديك 5 قطط. هذا رائع يا قطتي. أمي، لقد عدت. ما الذي تحكينه؟ سروال صوفي. سروال صوفي؟ انتهيت. انظر إليه آكو. هذا لي أنا؟ طبعا، كي لا تبرد معدتك وأنت حامل، فهذا ضار. لكنها لجان تشان. هذا غير مهم، لا تبالي، عنده عدد كبير من الكنزات. لكن جان شان، هذه لك. لي أنا آكو؟ شكرا لك. أتمنى أن تعجبك. إنها رائعة، رائعة جدا. لا تفرط بها أبدا. ما الأمر آكو؟ سأرتديه على بطني. طبعا على بطنك، وإلا هل تفكرين بارتدائه على رأسك؟ أنت تمزحين أمي. هذه المرحلة حرجة. لا مجال للمزاح الآن. نعم، فهمت أمي. أعدك أن لا أجعل معدتي تبرد أبدا. أجل، عليك الاهتمام بنفسك يا عزيزتي آكو. آكو، آكو، أين أنت؟ هنا. في الأعلى؟ أستطيع الدخول؟ هو؟ آكو، الغرفة حارة جدا. ماذا؟ أتشغلين المدفأة الآن؟ أمي، أنا لا أريد أن أبرد أبدا. تبدين كمصارعي السومو. غطي بطنك فقط، هذا هو المهم آكو. ليس هناك برد شديد الآن، لذلك أطفئ المدفأة وأنهي تنظيف الحمام. حاضر. بإمكانها أن تساعدني، لم لا تفعل؟ آكو. نعم، ماذا هناك أمي؟ كانوا يقولون قديما التي تنظف الحمام جيدا تحصل على طفل جميل. هذا صحيح أمي؟ أجل صحيح، آملي جيدا. أجل. سأنظفه حالا. سأنجب طفلا جميلا جدا يدهش الجميع. سأبدأ.
آكو، خذ استراحة وتعالي لتشربي الشاي. حاضر. أمي سأخرج قليلا. إلى أين تذهبين؟ مرحبا أمي. آكو، هل هناك مشكلة يا آكو؟ أردت القدوم لرؤيتك، اشتقت إليك أمي. وأنا أيضا. أتعلمين يا صغيرتي، لا أستطيع أن أصدق أنك ستصبحين أماً. ماذا ستفعلين آكو؟ أنظف لك حمامك. آكو، لم تعرضي خدماتك أبداً لتنظيف الحمام عندما كنت تعيشين هنا آكو. طبعا لا أمي، فلم أكن حاملا آنذاك. ها؟ ماذا تعنين؟ ألا تعلمين أمي، إذا نظفت الحمام تحصلين على طفل جميل. سخافة، من ضحك عليك بهذا الكلام؟ لم تنظف الحمام عندما كنت حاملا بي؟ بما أنك ذكرتني فأنا لم أعتني بالتنظيف. حقا؟ أمي نظفت الحمام حتما، فأنا جميلة جدا، سأنظف الحمام كل يوم. إذا اليوم نظفت الحمام مرتين. أجل، أريد أن أنجب طفلا جميلا. لا تسمعي هذا الكلام آكو. جان شان، سأفعل أي شيء لطفلي مهما كان. حسنا، خذي. ما هذا؟ أسطوانة. حقا شكرا. ما الموسيقى المسجلة عليها؟ موسيقى كلاسيكية. أجل، دعي الطفل يسمعها كل يوم آكو. أنا لا أحب الموسيقى الكلاسيكية. ولكنها ليست لك بل للطفل عزيزتي. لكن الاختبارات الحسية متعبة بعد ولادة الطفل. ولكن ليس من المفترض أن تكون موسيقى كلاسيكية، هناك أنماط موسيقية أخرى. ما رأيك بالموسيقى الصاخبة مثلا؟ لا. ماذا عن الروك؟ سنحصل على طفل مرح حتما. لا. إذا ما رأيك بالموسيقى الهندية؟ لا. لا، الموسيقى الكلاسيكية أفضل. أمي، ما الذي تريدينه آكو؟ جان شان يقول إنه علي التوقف عن مشاهدة التلفاز وأن أستمع إلى الموسيقى الكلاسيكية. أحقا علي هذا؟ موسيقى كلاسيكية؟ رائع، هيا نسمعها. حتى أنت أمي؟ بالهناء. أريد مشاهدة التلفاز. آسفة. اسمع جونيتشي، هذا ليس جيدا أبدا للطفل. إن مزاج الأم السيء يؤثر بشكل سلبي على الجنين. فهمت. طالما لدينا طفل مرح فهذا جيد. آكو تضحك. تعال وانظر جان شان. انظر. ماذا تفعل الآن؟ جان شان، ألا تمل من هذا؟ ليست لأجلك، بل سأسمعها للجنين فقط. جيد. الموسيقى الكلاسيكية جميلة. لا بأس بها. لم أسألك آكو. تسأل من إذن؟ أنا أسأل الجنين. صحيح. أتمنى أن تكون هي أو هو يشبهك تماما. ولكن إذا كان يشبهك سيكون سليما. شكرا جان شان. ماذا يفعل؟ إنه يتحرك. بما أنه يتحرك إذن فهو يسمع. هذا صحيح.